لو انت اول مرة تشوف قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب، قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة مهمة جدا، يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. ويا ريت تدعمني بقى باشتراك ولايك، ويا ريت تشير الفيديو ده لناس كتير قوي من اصحابك، ويلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. لا ترحل قبل أن تسمع هذه القصة جيدا حتى النهاية، لأن ما ستعرفه هنا قد يقلب وعيك رأسا على عقب. سأكشف لك سرا صنع ليظل مخفيا، سرا يجعل حياتك مجرد قيد غير مرئي، ويبين كيف يتم التحكم في عقلك من دون أن تدري. إذا أكملت ستدرك أن أكبر سجن ليس جدرانا خرسانية ولا قضبان حديدية، بل شيء أقرب إليك مما تتخيل. بدأت الحكاية حين استيقظ شاب في منتصف العشرينات على شعور غريب. جسده يتحرك لكن ذهنه مشلول، قراراته تساق بقوة غامضة، أفكاره ليست ملكه. لم يفهم في البداية، لكنه لاحظ أن كل حركة، كل كلمة، كل رغبة كأنها مبرمجة سلفا. كلما حاول الخروج من الروتين شيء خفي يدفعه للعودة إلى المسار ذاته، كأنه مسجون في قفص من أوامر خفية. ظل يتساءل: من يكتب برامجه الداخلية؟ كيف يتم رسم ملامح اختياراته قبل أن يتخذها؟ لما لا يشعر أن وعيه ليس سيدا نفسه؟ مع مرور الوقت اكتشف أن وراء كل قرار شبكة متشابكة من مؤثرات، إعلانات تزرع رغبات، شاشات تصدر أوامر غير مباشرة، إعلام يعيد صياغة الواقع بطريقة معينة، أصوات متواصلة تغمره حتى يفقد القدرة على التمييز بين صوته الداخلي وضوضاء الآخرين. وصلت لحظة إدراك صادمة: دماغه ليس حرا، كان يعيش في سجن عقلي أوسع من أي جدران، حبس جماعي ضخم يشارك فيه ملايين البشر. السجان غير مرئي، لكنه حاضر في كل شاشة يحملها الناس، في كل خبر يقرؤونه، في كل صورة يظنونها حقيقة. أراد الهروب، بدأ رحلة صامتة محاولا اكتشاف نفسه بعيدا عن المؤثرات. أغلق هاتفه، ابتعد عن الشبكات، انسحب من دوامة ضجيج. كلما ابتعد سمع صدى صوته الداخلي أوضح. لأول مرة أدرك أن الحرية ليست مكانا تذهب إليه، بل حالة تخلقها داخلك. مع مرور الأيام تحولت العزلة إلى بوابة. وجد أن الدماغ حين يتحرر من السلاسل غير المرئية يصبح أداة خارقة. الخيال يتفتح، الإبداع يشتعل، القرارات تنبع من إرادة نقية لا تتحكم فيها قوة خارجية. حينها فهمها أن الهروب من السجن أعظم، لا يحتاج مفاتيح بل شجاعة مواجهة الحقيقة. النهاية لم تكن مجرد خروج فرد من قفص ذهني، بل دعوة للآخرين كي يروا بعيونهم. فالسجن الأكبر لم يكن يوما جدرانا من حجر، بل منظومة كاملة صممت لتسرق العقول. والحرية الحقيقية تبدأ عندما تسأل نفسك: من يملك أفكاري؟ ظلام كثيف يغمر المكان، أصوات بعيدة تتلاشى في الفراغ، جسد شارد يتقدم بخطوات مترددة داخل ممرات طويلة تشبه متاهة. على الجدران رموز غامضة تتوهج بخفوت كأنها إشارات مشفرة. يمد يده يلمس سطحا باردا ينبض كقلب آلي. فجأة يظهر أمامه رجل ضخم، ملامحه قاسية، عيناه محمرتان، يرتدي سترة معدنية لامعة، يمسك بسلاح يطلق أمضاد ضوئية متلاحقة. يركض الشاب يبحث عن منفذ، يسمع صدى خطواته يتضاعف كأن الأرض تتآمر لإغلاق الطريق. فجأة تخرج امرأة فاتنة من زاوية مظلمة، شعرها الطويل يتطاير، عيناها خضروان متوهجتان، تمد يدها نحوه وتهمس: اتبعني قبل أن يبتلعك الجهاز. يمسك أصابعها المرتجفة، يندفعان معا ببوابة تتشكل من خطوط ضوئية متشابكة. خلفهما العملاق يزأر، يضرب الأرض بقبضته فتتشقق الأرضية، يتطاير الغبار، الجدران تنهار، تتساقط شظايا تشكل وجوها تصرخ. يزداد الرعب، لكن فجأة يظهر شعاع أزرق يخترق الفضاء، يفتح مسارا جديدا وسط الركام. الفتاة تقوده نحو قاعة ضخمة. في المنتصف يقف كيان غريب، رأس كبير بلا ملامح، محاط بكابلات متصلة بسقف هاجل. آلاف العيون الرقمية تراقب، شاشات تحيط بالمكان تعرض صورا متغيرة كل ثانية. الكيان يهمس بصوت متشظي: أنتم لستم سوى بيانات. يصرخ الشاك: لن أكون برنامجا بعد الآن. يقترب بخطوات ثابتة، بينما المرأة تحجب عنه سهاما من طاقة مظلمة، والعملاق يقتحم القاعة خلفهما، ينضم إليهما، يواجهون جميعا المصدر الذي أسر العقول. لحظة الانفجار تقترب، الشرارة الأولى ستقرر ولادة وعي جديد أو فناء كامل. صرخات تتعالى، أضواء متداخلة تمزق الفراغ، عواصف شرارية تتفجر من الكيان المركزي، أذرع ميكانيكية تمتد بجنون تحاول سقح كل من يقف أمامها. الفتاة ترفع ذراعيها، تكون دوامة من طاقة زمردية تشكل حاجزا متموجا.
العملاق يضرب الأرض برجله فتنبثق موجة ارتدادية تطيح بالهياكل المعدنية المحيطة. الهواء يشتعل برائحة معدنية خانقة. الأصوات تتحول إلى ذبذبات تسم الأذان، لكن الشاب يتقدم بخطوات واثقة. عيناه تلمع كأنها شرار نجم. يمد يده نحو الفراغ، وفجأة يظهر مفتاح متكون من نقوش سماوية. الكيان يزمر، يهتز السقف القاعة، تتشقق الأعمدة، تتساقط شظايا متوهجة. يندفع العملاق بقبضة ملتهبة، يفتح الطريق أمام الشاب. بينما تدفع الموجات السوداء بعيدا بصرخة قوية، يلمس الشاب قلب الكيان بالمفتاح. لحظة خاطفة تتحول كل الشاشات إلى بياض ساطع. ينفجر الفراغ بضوء يغمر العقول، يختفي الصخب، يتلاشى الرعب. صمت كوني يلف المكان. حين يزول البريق لا يبقى سوى أرض ذا شاسعة يغمرها نور ذهبي. الثلاثة يقفون معا، أنفاسهم متقطعة لكن وجوههم تلمع بالاطمئنان. خلفهم آلاف الأفراد يستيقظون من سبات طويل، ينظرون حولهم بدهشة كأنهم يولدون من جديد. الانتصار تحقق، القيود انكسرت، أكبر سجن في التاريخ تحطم أمام إرادة التحرر. أفق واسع يمتد بلا حدود، سماء نقية تلمع بألوان الفجر، أصوات الطبيعة تعود لأول مرة بعد غياب طويل. الجموع تنظر بدهشة، تتساءل في صمت كيف عاشوا زمنا أسيرين دون أن يدركوا. أحدهم يلمس رأسه كمن يكتشف ذاته من جديد، آخر يبتسم بدموع، نساء يضحكن بحرية، أطفال يركضون في مساحات خضراء كأنهم لم يعرفوا الألم يوما. الشاب يقف وسطهم، وجهه هادئ، عيناه تلمعان كبحر صاف. يشعر أن رسالته لم تكن حربا ضد وحش معدني فقط، بل صحوة لوعي نائم. الفتاة تنظر إليه بامتنان، العملاق يضع يده على كتفه كأنهم جميعا جزء من ملحمة واحدة. هنا تتضح الحقيقة، أعظم قيود لم تكن جدرانا صلبة ولا أسلحة فتاكة، بل أوهام زرعت داخل العقول. وحين تحررت النفوس من تلك الأوهام انهارت السجون غير المرئية. الحرية لم تأتي من الخارج، بل من لحظة إدراك عميق أن الإنسان يملك القوة دائما، لكنه ينسى أن يبحث عنها داخله. تتلاشى المشاهد شيئا فشيئا، يبقى صدم واحد يتردد في الأذهان: من يستعيد وعيه يستعيد وجوده. لا تترك عينيك ترحل قبل أن تفهم، لأن ما مر به هؤلاء لم يكن مغامرة عادية، بل مواجهة مع أكبر خدعة عرفها البشر. لم تكن قضبانا حديدية، لم تكن جدرانا صلبة، بل كانت شبكة أوهام تلتف حول العقول، تخطف الإرادة وتحول الإنسان إلى ظل فارغ. في اللحظة التي استعادوا فيها حقيقتهم انهار كل شيء. الوحش تبخر، القيود تبعثرت، الصمت عاد أقوى من أي ضجيج. ومن تلك اللحظة ولد وعي جديد، كأن التاريخ كله انقسم إلى ما قبل وما بعد. القصة لم تنتهي هنا، لأن السجن ما زال حولك أنت أيضا. السؤال الوحيد: هل ستبقى أسيرا أم ستجرؤ على الهرب؟ سماء معتمة تتخللها شهب ساطعة، سهول ممتدة بلا نهاية، أرواح تائهة تتحرك كظلال صامتة تبحث عن معنى مفقود. يقف البطل وسط الفراغ، يسمع نداء داخليا لم يعرف مصدره قط، صوت عميق يشبه صدى أزلي يقول: ما هدم ليس سوى طبقة خلفها طبقات أخرى. تتجسد أمامه أبواب هائلة، كل باب يحمل نقشا غريبا يرمز إلى وهم مختلف. باب يتوهج بلون الذهب، آخر يشع بضياء كاذب، ثالث يلمع بأحلام زائفة. يدرك أن الانتصار السابق لم يكن نهاية، بل بداية اختبار أعظم، اختبار تحرير الذات من كل إغراء يربطها بسجن جديد. يتقدم نحو البوابة الأولى، يمد يده يلمسها، فيجد نفسه وسط قصر فخم مليء بالثروات. جموع تحتفل، أصوات تهتف باسمه، لكن بداخله شعوعا بالفراغ. فيدرك أن ذلك ليس خلاصا، بل قيدا بوجه آخر. يرفض البقاء ويترك القصر ويعود إلى الممر. ثم يفتح الثانية، يرى ساحة مليئة بالتصفيق، أعين تلمع إعجابا، أصوات تهتف كأنها ترفعه للسماء. يبتسم للحظة، ثم يشعر أن الهتاف يحجبه عن صوته الحقيقي، فيغلق الباب ويبتعد. عند الثالثة يظهر أمامه عالم من خيال مبهر، أنهار تتلألأ، طيور مذهلة، موسيقى عذبة.
لكنه يكتشف أن كل ذلك مجرد انعكاس لرغباته المكبودة، مرآة تخدعه ليبقى داخل دائرة الوهم، فيدير ظهره ويواصل المسير. أخيراً يصل إلى مدخل غامض بلا نقوش، فقط فراغاً أسود. يتردد ثم يدخل. فجأة يكتشف أن كل شيء اختفى، لا قصور، لا أصوات، لا ألوان، فقط سكون مطلق، صمت مطلق، فراغ يحيط به من كل جانب، لكن داخله يسمع الحقيقة الأوضح. الحرية ليست امتلاك كل شيء ولا نيل إعجاب أحد. الحرية أن تكفي نفسك بنفسك. يبتسم مطمئنا، يشعر أن رحلته انتهت، ليس بالهرب من سجن واحد، بل من كل السجون التي تبنيها الأوهام حول العقل. تشرق شمس مختلفة، ضوءها نقي ينعكس على مدن شفافة، مبان تتنفس كأنها كائنات حية، شوارع صامتة خالية من فوضى، أنهار نقية تجري بصفاء، أشجار شاهقة تحتضن السحاب. بشر جدد يمشون بخطوات واثقة، وجوههم هادئة، أعينهم تلمع بوعي لم يعرف من قبل. لا شاشات تصدر أوامر، لا إعلانات تتلاعب بالرغبات، لا أصوات تحجب الحقيقة، فقط عقول حرة قادرة على الإبداع، عقول تصنع معرفة نقية بلا قيود. الأطفال يبتسمون ببراءة، الشيوخ يحكون قصص الحكمة، النساء والرجال يتشاركون العمل بروح واحدة، لا صراع، لا استغلال، بل تناغم كامل. البطل يتجول وسطهم، يشعر بالفخر، يتذكر كيف بدأ الطريق وحيدا وسط ظلام خانق، وكيف وصل إلى هذا الفضاء المضيء. الفتاة تقف بجانبه والعملاق خلفهم، يراقب المشهد كحارس أمين. لم يعودوا محاربين، بل شهودا على ولادة حضارة جديدة. وفي أعماق السماء يظهر قوس ضخم من نور، يلمع كأنه وعد أبدي، أن العقل حين يتحرر تتحرر الحياة كلها.